لكم يا صغاري في الجزء الأخير من التنوين. كما هيا نتذكر مرة أخرى أن التنوين عندنا عبارة عن 3 أنواع: تنوين فتح، تنوين ضم، تنوين كسر، وأن التنوين عبارة عن فتحتين أو ضمتين أو كسرتين، وأن التنوين ننطقه نون ونسمعه نون لكن نكتبه تنوين، وأنه يوجد على الحرف الأخير في الكلمة. إذا ماذا يتبقى عندنا؟ يتبقى عندنا نعرف شيئا عن تنوين الفتح. كما ذكرنا سابقا أن تنوين الفتح رجلا عجوزا ويحتاج إلى ألف بجانبه، مثل كلمة توتا. إذا أردنا نجعل توتا تنوين بالفتح نضع فتحتين ولا ننسى مد الألف، ما عدا ماذا؟ إذا جاء في الكلمة تاء مربوطة أو همزة. لماذا يا أستاذة ياسمين؟ التاء المربوطة والهمزة أقوياء، التاء المربوطة والهمزة ماذا؟ أقوياء. إذا كتبنا كلمة مدرسة لا نضع هنا مد بالألف. لماذا؟ التاء المربوطة قوية لا تحتاج مدرسة. وإذا كانت الكلمة آخرها أيضا همزة مثل كلمة حذاء أيضا نضع بجانبها ألف لأنها قوية لا تحتاج إلى ألف بجانبها. إذا هيا نقرأ توتا مدرسة حذاء. ماذا سمعت في النهاية؟ رنة. إذا هنا الفرق بين النون والتنوين. التنوين بسمع رنة في آخر الكلمة. كيف؟ إذا قرأت مدرسة هنا في رنة، لكن مثلا إذا قرأت كلمة عمان نون عادية، لكن مثلا كلمة حذاء في رنة إذا تنوين، لكن مثلا كلمة